السلام عليكم إخواني أخواتي، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في درس جديد. اليوم إن شاء الله عندنا درس ديال الوصفات، وهاد الوصفة صراحة عن تجربة جربتها، وقلت علاش لا نتقاسمها معاكم. ولكن قبل ذلك نقول لكم أن عندي معها قصة أن هاد الوصفة تقريبا الآن شي 3 سنين ولا 4 سنوات هي عندنا في البيت، ولكن عمرني ما فكرت نمشي نذوقها. كنقول ربما المذاق ديالها غادي يجي مر ولا ما غاديش نستحملها. كان من المستحيل انني نمشي نذوق هذيك الوصفه، ولكن سبحان الله العظيم لما جاءت جائحه ديال كورونا، وكيف ما الجميع جاني الخوف جاني الهلع. بصراحه كاين قله النعاس، حسيت بالعياء في الجسد ديالي بحال جميع الناس صراحه. وفكرت في هاد الوصفه اللي عندنا في البيت. قلت اجي نذوق منها، لان كيف ما كتعرفوا ملي جات هاد الجائحه كل واحد تيقلب على الوصفات اللي هي غتقوي المناعه ديالو واللي هي غادي تعاونو. ما نكذبوش على الله، راه كلشي يقلب على الاشياء اللي هي مهمه وجيده. وانا من بين هاد الوصفات اللي قلبت عليها هي هذه. قلت راه كاينه نجربها نشوف ما اشنا هي الفائده اللي فيها. وصراحه لما ذقتها لقيتها لذيذه جدا، وانبهرت للنتائج اللي انا شخصيا صراحة عن تجربة شخصية وقعت لي، هو أنني استعدت القوة ديالي الجسمية، كذلك النعاس الحمد لله كالنعاس الآن مرتاحة، وحتى بالنسبة للخوف والهلع اللهم لك الحمد أمشى. وعليها أنا قررت اليوم باش نشارككم أنا هذه الوصفة اللي هي قوية، وصراحة بالنسبة لي أنا كنز، كنتمنى من أي واحد يديرها. كنز مغربي، كنز طبيعي، كنز سبحان الله العظيم ديال مواد طبيعيه اللي خلقها الله فوق الارض. وعلاش لا ما نستعملوهاش في هذا التوقيت، وهي اللي كتقوي المناعه وفيها فوائد كثيره جدا. ان شاء الله غادي نقولها لكم مني نقدم لكم الان المقادير والطريقه. والان يلا معايا تشوفوا المقادير والطريقه، ومرحبا بالجميع. عندي هنا الشريحه يعني التين، يعني كرموس مجفف، وعندي كذلك الثومه الحمراء، وعندي كذلك زيت الزيتون. هذه الوصفه كيف ما كتشوفوا جامعه لبزاف ديال الفيتامينات والالياف الغذائيه اللي صراحه لا حصر لها. وكيف ما كتعرفوا صراحه هذه كتقوي المناعه ديالنا، خصوصا وحنا في زمن وباء كورونا كنحتاجوا شي حاجه باش غنقويو المناعه الجسم ديالنا. كذلك هذه الوصفه كتستعمل خصيصا في فصل الشتاء للناس اللي كيعانيوا من نزلات البرد الشديده. كذلك تعالج الشعب التنفسيه او الرئويه. وما تنسوش انها تنظف الحلق والصدر من البكتيريا والجراثيم اللي فيها. صالحه كذلك للناس اللي عندهم امراض القلب والشرايين، لانها كتنظف الدوره الدمويه، وكتقاد كذلك الضغط الدموي. للناس اللي كيعانيوا من مرضى الضغط الدموي كتقاد الضغط الدموي. و صالحه كذلك للناس اللي عندهم الامساك، الناس اللي عندهم عسر الهضم، مضادة للحساسية. الناس اللي كيعانيوا من الحساسية استعملوا هذه الوصفة جيدة جدا. كذلك هي مدرة للبول بالنسبة للناس اللي كيعانيوا من حصر في البول، لأن فيتامينات كثيرة لا حصر لها كاينة في هذه الوصفة. سبحانك يا إلهي. مضادة للاكتئاب لأن فيها مادة المغنيسيوم. الناس اللي كيعانيوا من الاكتئاب استعملوا هذه الوصفة، غتحسوا بالراحة، كتقوي الأعصاب، كتقوي كذلك الذكاء. فيها الفيتامين أو مضاد للشيخوخة. كذلك فيها أشياء عديدة جدا للناس كذلك اللي كيعانيوا من اضطراب في الهرمونات. هذه الوصفة هذه كتقاد الهرمونات بزاف. انا صراحة واخا نعد المنافع اللي كاينه في هذه الوصفه ما نقدرش نكملها. كذلك فيها ماده الكالسيوم، وكيف ما كتشوفوا الناس بزاف ولاو كيتهرسوا علاش، لان كاين نقص في الكالسيوم، والكالسيوم بزاف موجود في التين هو والمغنيسيوم.
كنتمنى نكون عطيتكم ولو نبذه قليله على هاد الوصفه هاد الثوم. راه فيه ماده الكبريت اللي هي صراحه كتنظف مضاده للجراثيم في الجسم. فيه املاح معدنيه، فيه بوتاسيوم، فيه فوسفور. المهم هذه وصفه كنز تكون عندك في الدار. راه ماشي شي حاجه اللي هي غاليه، ولكن محتاجينها خصوصا في هذا الوقت ديال وباء كورونا. راه كتقوي المناعه. راه حنا كيف ما كتعرفوا هاد الوصفات ديال جداواتنا راه شي حاجه اللي هي كنز، وكنا فرطنا فيه. ولكن ان شاء الله الان رجعنا عليه مني شفنا هاد الوباء ديال كورونا. كل واحد كيقرا الجسم ديالو اش خاصو، وهاد الوصفه فيها اشياء عديده اللي الصراحه حنا محتاجينها. والان ان شاء الله غندوزو للطريقه. بالنسبه للشريحه ها هي كناخذها كنغسلها جيدا وكنديرها في الصفايه. بالنسبه للثوم كنقشرو وكنغسلو وكنديرو حتى هو في الصفايه. ها نتوما باش تعرفوا ان راه كان عندي واحد الكميه ولكن راه سالات. هانتوما كيف ما كتشوفوا الان كناخذ واحد الشريحه ها هي كنحلها بحال هكا. ها هي بحال هكايا صافي. بسم الله كناخذ واحد الثومه ها هي شفتوا. الطريقه سهله وهذا الشيء فيه غير تغذيه جيده للجسم. ها هي وهذه كاين اللي كيديرها كذلك للحساسيه، راه حتى هي نافعه بزاف للحساسيه. الناس اللي كيعطسوا بزاف راه هذه راه جيده جدا. هانتوما صافي واخا تحلينا من هنا. هانتوما نعاودو نسدوها مزيان صافي. ها هي هذه وكذلك راه هي وصفه سهله ومفيده في نفس الوقت. هانتوما كنسدو على هنا باش ملي كتفور كتبقى. ها هي صراحه راه وليت انا اللي كنصاوبها. خاصها قبل ما تسالي نوجد واحده اخرى لان لقيت فيها واحده اولا نافعه للجسم، وثانيا واحد الراحه نفسيه. وليت كنعس. كنت في الاول صراحه ما كنعش بهاد الجائحه هذه. كيمشي ليا الناس كيف ما الناس بزاف. راه الناس بزاف تغيرت اشياء عديده في حياتهم منها الصهير. وانا صراحه ما كنحبش الصهير، ولكن كان غير النعاس طار ليا بهاد الجائحه، الخوف ديال جائحه كورونا. ولكن الحمد لله ان شاء الله دابا الان. وهذه راه استعملوها من غير كورونا ان شاء الله. كورونا غتمشي بقاو تستعملوها. راه كيف ما قلت لكم فيها منافع كثيره كيديروها الناس ديال الحساسيه، كيديروها الناس ديال اللي عندهم الاكتئاب، الناس اللي قليلين اللي ما عندهمش كالسيوم، اللي سهل باش يطيحوا ويتهرسوا. يعني راه فيه فوائد عديده جدا وكذلك تقوي المناعه. الان انا غادي نكمل ان شاء الله وغادي نرجع لكم. هاي دابا شريحه وسطها الثومه. الان غنديوها فين غادي تبخر في الكسكاس ان شاء الله. يلا هو معايا. الان اجي شوفوا معايا فين درت. ها هي درتها في الكسكاس. ها هي يلا بدات كتغلى. ها هي الان غادي نغطيها ونخليها تبخر واحد 10 دقائق ولا 15 دقيقه بما غترطب لي هذيك الشريحه صافي. وغادي ننزلها ونخليها حتى تبرد. عاد غادي نديرها ديك الساعه في القرعه اللي فيها الزيت الزيتون. المهم من بعد غادي نكمل معكم المراحل. الان كيف ما كتشوف معايا ها هي الشريحه ديالنا ها هي تبخرت هي والثوم. والان غادي نضيف عليها زيت الزيتون. ها هي بسم الله على بركه الله. كنحاول باش نملأها. الا خص غادي نزيدها مازال. ها هي انا ضفت كميه اخرى صافي. الله يجعل شي بركه. هاد الخطره حيت درت الكميه شويه كبيره. ها هي صافي غادي نغلقها صافي. ها هي مره هانتوما شفتوا حتى المنظر ديالها صراحه كيشهي.
هذه هي الطريقه صافي. وكل نهار خذوا فيها حبه في الصباح قبل الفطور، وحبه كذلك ملي تبغيو تنعسوا. راه ممكن كذلك تناولوها في الغداء، هي ما عندهاش كميه محدوده، خذوا الكميه اللي بغيتوا. المهم هو انكم تستافدوا منها. كنتمنى ان شاء الله من هذه الوصفه ان شاء الله نتوما تستعملوها وتفيدكم، وكنضرب لكم موعد اخر في فيديو جديد. تحياتي الخالصه لكم والى اللقاء.